السلام عليكم، معكم أحمد الهدل. لو أنت من مستخدمين مواقع التواصل الاجتماعي وبالتحديد فيسبوك، يبقى أكيد عدت عليك صور متحركة زي اللي قدامك دي. في الفيديو ده هشرح لك ازاي تصمم الصور المتحركة دي بالفكرة اللي تعجبك باستخدام موقع بطيخ. موقع بطيخ يعتبر أول مجتمع عربي نشر وصناعة المحتوى الترفيهي. ابتدى مشواره في شهر أغسطس 2016. محتويات موقع بطيخ حققت خلال 3 شهور 24 مليون مشاركة على الفيسبوك، وما زال موقع بطيخ بيحقق أرقام كبيرة. نيجي دلوقتي لطريقة عمل الصور المتحركة. اول خطوه هنعملها هنفتح البراوزر بتاعنا وهنكتب بطيخ دوت كوم. هتلاقوا الموقع موجود عندكم في الديسكريبشن. بعد ما يفتح معنا الموقع هنعمل اكونت عليه. هنضغط على تسجيل الدخول ونسجل حسابنا. بعد ما عملنا اكونت على موقع بطيخ هنضغط على اضافه منشور. بعد كده هنختار جيف. هيبقى عندنا 3 اختيارات: يا اما نصنع صوره متحركه من مقطع على اليوتيوب، او نشوف قوالب جاهزه، بيبقى في قوالب جاهزه للشغل على طول، او يكون عندك صوره متحركه فاضيه على جهازك ترفعها. فلنفترض مثلا ان انا عايز اخد حتة من فيديو على اليوتيوب. خلينا مثلا نقول الحتة دي. هاخد لينك الفيديو كوبي وهحطه هنا بيست. هيبدأ موقع بطيخ بالتحميل عشان يفتح لي مساحة العمل اللي هشتغل عليها. اول خطوة هنعملها هنا ان احنا هنحدد البداية بتاعت الصورة المتحركة. خلينا نقول مثلا انا عايز البداية تبدأ من عند الدقيقة 9. هنزود شوية كمان من هنا بشكل مفصل، يعني 99. كده انا خليت الصورة المتحركة تبدأ من 99. وهنا اللي هو الشريط اللي باللون الأخضر ده مدة الصورة المتحركة، يعني من بداية 99 بعدها ب5 ثواني هتكون مدة الصورة المتحركة. أنا عايزها أكتر من كده، خلينا نقول مثلا إن أنا هعملها 11/4. بعد ما خلصنا الخطوة الأولى وهي تحديد الفترة الزمنية للصورة المتحركة، هنبدأ باستخدام الإضافات الموجودة عندنا. أول حاجة هنستخدم إضافة نص. هنكتب النص طبعا اللي احنا عايزينه يظهر في الصورة المتحركة. هنطلع فوق شوية عشان نمسك النص نحطه في المكان اللي عايز يظهر فيه. هنا نقدر نغير لون النص من الألوان المتاحة عندنا. أنا هخليه أبيض، ومن هنا نقدر نغير حجم النص. أنا هخليه 25. ومن هنا هنحدد الفترة الزمنية اللي هيظهر منها النص ويختفي. خلينا نقول مثلا أنا هخلي النص يظهر من 2 ويختفي في 9. كده هيبقى فاضل النص التاني اللي هو بتاع عم شكشك. هطلع فوق عند إضافة نص، عند أيقونة بلس دي هدوس عليها. هيفتح لي مربع نص تاني، هكتب النص التاني اللي أنا عايزه يظهر. هطلع فوق اخد النص احطه في المكان اللي بيظهر فيه، وبعد كده هحدد الفترة الزمنية اللي انا عايز فيها النص يختفي ويظهر. انا هخليه يظهر عند 9/5 ويختفي عند 11. بعد ما خلصنا الخطوة التانية وهي اضافة النص، في عندنا شوية ادوات ممكن نتعرف عليها كمان، زي مساحة خاصة للنص، وده بيديك مساحة سودة تحت عشان تحط فيها النص. طبعا مش عايزينها. وفي أداة قص. أداة قص دي مثلا إن أنت عايز تاخد حتة من الفيديو بس، مش عايز الباقي ده كله، أنت عايز بس الحتة دي وتشتغل عليها. علامة بطيخ المائية، طبعا لو حطيتها هتظهر بطيخ دوت كوم على الصورة. وفي الإعادة لوضع البدء، ولو دوست عليها هيشيلك كل اللي انت عملته ده وهيبدأ من أول وجديد. طبعا احنا خلاص خلصنا الصورة المتحركة بتاعتنا، هنضغط على اصنع أو create gif. بعد ما دوسنا اصنع أو create gif، ده هيكون الناتج الأخير للصورة المتحركة اللي احنا عملناها، ولو دوست نشر هتتنشر عندنا في البروفايل بتاعنا على موقع بطيخ. في الخانة دي هنكتب عنوان للصورة المتحركة بتاعتنا. في الخانة اللي تحتيها شرح المحتوى، طبعا ده شيء اختياري ملوش لازمة أبدا. في الخانة اللي تحتيها هنحط رسوم للصورة المتحركة بتاعتنا أو كلمات مفتاحية، أنا حطيت مسرح مصر. وفي الخانة اللي تحتيها هنختار قسم نحط فيه الصورة المتحركة بتاعتنا. طبعا عندك أقسام كتير، اختار منها اللي يريحك. وبعد كده هندوس على نشر. وبكده نبقى خلصنا الجف بتاعتنا أو الصورة المتحركة.
لو شايف انه الفيديو ده افادك اعمل لايك، ولو شايف انه هيفيد غيرك اعمل له شير، وكمان لو مستني جديد فيديوهاتي ما تنساش تعمل سبسكرايب.